Recette اليوم لازمكم تبارطاجيوها باه الناس كل تتعلمها وتعرفها باللي راهي وصفه جزائريه. وشكر كبير خالتي فله، خالتي فله اللي عندها حصة في سميرة تيفي اسمها بنت زمان، normalement راكم تعرفوها، اللي تقدم وصفات روعه ويهبلوا كيما هذه اسمها nougat الفوشار ولا nougat تاع البوب كورن. الشكل قاعد كي شغل تاع البوب كورن، هذوك الكعيبات الصغيرين اللي راح نخدموهم بعجينه سهلة خلاص، تقدروا تقولوا راهي اقتصاديه، مكوناتها تلقاهم normalement في اي دار. يلا نبداو بسم الله. نبداو اول حاجة نحكيو على العسل. لازم يكون العسل تاعكم خاثر خلاص. انا كان عندي شوية عسل في الدار، تحبوا تشريو تاع برا ولا تخدموه في الدار، باه تخثروه حطوه على النار يغلي بمدة 3 دقائق ولا 4 دقائق وطفيو عليه وخليوه يبرد. نبداو نوجدوا la pâte اللي فيها عظمه، رشه الملح، كثروا la vanille، مغرف تاع سكر ومغرف تاع زيت. هنا المقادير انتم والعيلة تاعكم، انا حندير غير بعظمة برك ودارت لي الكمية اللي شفتوها في الفيديو. القاعدة اللي تمشيو بها في la recette هذه كلها عظمه يقابلها مغرف سكر ومغرف زيت وتشيحوا بالفرينه. اذا درتوا زوز عظمات راح ديروا زوز مغارف سكر زوز مغارف زيت وتبقاو مكملين كيما هكا. من بعد راح نشيحوا كلش بالفرينه. خميره الحلوى هنا راهي ما كانش، نشيحوا كلش بالفرينه. لازم العجينة تكون حاكمه روحها، يعني شوية يابسة، ماشي يابسة حجره، يابسة يعني حاكمه روحها مليح، ما تكونش طرية باش تساعدكم من بعد كي تعودوا تكركبوا فيها. رايحين نرشوا شوية تاع فرينه برك، انا ما خليتها لا رتحت لا والو، ونروحوا نقصوا العجينة تاعنا كيما هكا ونحربشوها، حربشوها وتقصوها صغيرة. على قد ما تكون القصة تاعكم صغيرة على قد ما تجي الحلوة تاعكم هذه متحوفه، يعني على قد ما تصغروا على قد ما تجيكم متحوفه. ما ديروهمش كبار خاطر من بعد رايحين يتنفخوا، حتى وما فيهمش الخميره رايحين يتنفخوا خاطر فيهم العظام. هنا التكركيب هذا راح ياخذ لكم شوية وقت، وسعوا بالكم شوي خاطر النتيجة راح تعجبكم بزاف. بعد ما كملتهم نحطوا زيت يسخن مليح، من بعد نحطوه على نار متوسطه ونبداو نقليو في الكعبات تاعنا. كي تحطوهم راح يطلعوا الفوق وراح يبداو يتنفخوا، نبقاو نحركوا فيهم هكا بالعقل باش يتحمروا على جويها كل. وهنا كي يعودوا يطيبوا الكعبات راحين كي شغل يوليو كيما البوب كورن كي تتفلق الكعبات راح يتبدل الشكل تاعهم. شوفوا كيف ما ولاو. لازم تخليهم يتحمروا، ما ديروهمش محمرين بزاف. انا صراحة اي حاجة كي نطيبها نحب نديرها محمرة، ماشي نتوما كم تشوفوا فيها كاين واحد يقولوا راكي تحرقي في الحوايج، ما رانيش نحرق فيهم، انا نحب الحوايج تاعي محمرين، ما نحبش اللون تاعهم يكون ابيض، ما يعجبنيش. كل واحد يدير كيما يحب. هنا راهي بدات تتحمر شوية، راني وجدت ال papier absorbant باه نسقطرهم مليح من الزيت، وهكا اللون تاعهم راهو روعه. عن بالكم هكا تقدروا تاكلوهم وحدهم، هما يطيبوا وبنتي صغيرة دي قاعدة تقرمش، قريب كملتهم قبل ما نصور لكم la recette. عن بالكم باللي روعه، يقرمشوا وتقرميشه تاعهم مش هذيك التقرميشه اليابسة اللي توجع، لا كي تعضوهم يقرمشوا بصح طريين من الداخل. عن بالكم روعه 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 la recette هذيا. حطيتهم يسقطروا شوية من الزيت، وهنا العسل تاعي راني زدت دفيته شوية، راهو كان خاثر على هك، لازم يكون خاثر العسل تاعكم باش تنجح معاكم la recette هذي. تسمعوا هنايا او نعت لكم باللي راهو كاين القرميش. راح نحطوا كمية المكسرات. هنا la recette دي الحاجة فيها المليحه عينك ميزانك، حط الكمية المكسرات اللي تحبيها انتي والنوع اللي تحبيه. انا كان عندي جوز ولوز محمصين ومرحيين، درتهم كيما هكا خشان باش يجيو كي نعودوا ناكلوا فيهم يجيو باينين. وراح نبلو هذا الشيء كامل بالعسل اللي لازم يكون خاثر. انا دفيته علاه باش نقدر نتحكم في الكمية تاع العسل. كون ديروه خاثر بزاف ما راكمش رايحين تتحكموا في الكمية تاع العسل، لازم تكون كيما هكا. بعد ما كملنا خلطنا العسل مع بعضه، من بعد اي moule ولا اي بلاطو حابين ديروا فيه ديروا فيه، فرشوا له film alimentaire. نحطوا ال nougat تاعنا هذه في ال film alimentaire. نحاولوا ان نكونوا شوية شاطرين في الخدمة، يعني ما تخدموش بالبساله خاطر العسل راح يجمد تمتم وما تساعدكمش انكم تعدلوها وتسويوها مليح. عدلوها كيما هكا وسويوها مليح. ما حبيتش نديرها على طول البلاطو هذا باش ما تجينيش رقيقه، حبيتها تكون شوية عالية. بعد ما تسويوها تحطوا كمية المكسرات هكا من الفوق، تحطوا ال film alimentaire وتبقاو تتكاو عليها مليح مليح باه تحكم روحها. انا حطيتها في الفريجيدار باه تحكم روحها مليح. اذا عندكم الوقت خليوها تبات والغدوه باه تقصوها. انا درتها صباح حتى للعشيه خلاص باه قصيتها معاكم، ومن الاحسن تخليوها تبات خير باه تحكم روحها مليح وكل شيء يجي لاصق مع بعضها. كي تنحيوها راح تقصوها، شوفوا الشكل تاعها وصدقوني فيها واحد البنه وواحدة تقرميش وواحدة تعسال وجيت تتعلك واحد الزيت. يا سلام. اللي ما عندوش اللوز والجوز ديروا بالكاوكاو، حمصوه مليح ورحيوه، تحبوه خشين ولا رقيق انتوما حرين. كاين ناس بزاف راهم يسقسيو ولا ما نخدمش بالكاوكاو. انا الكاوكاو ما يساعدنيش. كي ناكلو ما يساعدنيش، على بها نخدم باللوز والجوز. ومن بعد قصوها كيما هكا بالموس، اديو وجيبو. كيما قلت لكم من الاحسن تخليوها تبات ليلة كاملة باه تساعدكم في القصان وتجيكم حاكمه روحها. كي تنحيوها سويوها كيما هكا وعدلوها باش تجي الكعبة تاعكم متحوفه. لازم تجربوا البنه هذه ولازم تبارطاجيوها للناس باه يعرفوا باللي راهي وصفة جزائرية تعلمناها من خالتي فلة، الإنسانة اللي ما شاء الله normalement راكم تعرفوها. ما تنساوش ال like، حركة ال explore، commentaire حلو كيما نتوما. واللي مازال ما ابوناش في la chaîne YouTube تاعي اللي اسمها لمسات مفيدة، نقول لكم ابونيو فيها، فيها بزاف حوايج اللي رايحين يعجبوكم واللي رايحين تحتاجوهم. اي سؤال خليوه لي لتحت في les commentaires، وناس بزاف يسمحوا لي ما نقدرش نجاوب على الناس الكل، راني نشوف اللي نشوفه قدامي راني نجاوب عليه، يعني مش بخلتكم ولا نجاوب على هذاك، وني ما نعرف حتى واحد فيكم هنايا. المهم اللي نلقى ال commentaire تاعها قدامي راني نجاوبها، الاخرين اسمحوا لي. هذا واش نقول لكم. وما تنساوش تانا تشجعوني بال like تاعكم وب les commentaires تاعكم. انتم ما عليكم غير تشجعوني، وانايا ما عليا غير ندير لكم ب les recettes اللي بنان بزاف. سلام. يا من عاديتني من غير سبة عيب عليك، لا تلقى يا مليح في الظهر بحالي. كنت حبيبي انا وكنت متولع بيك، كنت حبيبي وكنت نفخر بيك، متولع بيك. ليام وليالي دخلوا بيناتنا الحسود وقطعت نجيك، دخلوا بيناتنا الحسود وقطعت نجيك. لا عيش طابني انا لا نوم حلالي، بالله عليك.